السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع شركة الهاشم للتسويق العقاري بشاطئ النخيل العجمي الكيلو 21. إن شاء الله معنا عرض اليوم شقة بالدور الرابع علوي. بسم الله. واجهة العمارة 3 غرف نوم. اتفرج على العرض. مدخل العمارة، أسانسير بالدور الرابع علوي، على الدور على شقتين، شقة الجار. بسم الله نتفرج على العرض. مدخل الشقة، ريسبشن كبير قطعتين، تشطيب راقي جدا، تشطيب جبسون بورد. الشقة بالكامل كلها ألمنتان. شقة تصلح للسكن الدائم والمصيف والاستثمار العقاري. ريسبشن ما شاء الله، ربنا يبارك لصاحب النصيب. مكتبة، الريسبشن من زاوية أخرى. شقة على بعد خطوات من البحر مباشرة بجوار الدفاع الجوي القوات المسلحة. ثالث تقاطع من البحر مباشرة، موقع سكني، مطبخ أمريكي، مطبخ جاهز، اتنين مستوى، حمام سوبر لوكس، أول غرفة نوم، غرفة كبيرة ما شاء الله، تشطيب جبسون بورد. غرفة نوم تانية، تشطيب راقي، تشطيب هادئ وجميل. الغرفة الثالثة، شقة ممتازة جدا، تشطيب راقي ما شاء الله. مدخل البلكونة، رؤية البحر، رؤية ممتازة جدا. إليكم التفاصيل بالكامل. شقة بالدور الرابع علوي، مساحة 130 متر صافي، مكونة من 3 غرف نوم، ريسبشن قطعتين، مطبخ أمريكي، بلكونة كبيرة، مسجلة بجمعية قوات مسلحة، عداد مياه وعداد كهرباء، حصة في الأرض 1/12. سعر الشقة 410,000 كاش، والسعر قابل للتفاوض. رجاء الاشتراك في القناة ليصلك كل ما هو جديد. شركة الهاشم للتسويق العقاري بشاطئ النخيل العجمي الكيلو 21.